الكلام كومونس ابا فندوبل تو خرجوا لافا كيسكي دايره في لافا الغيبه هما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريستايلينا فاصله كوره ولا كوبا. كما على ديال الدور ديال بيتون نشوفو درس مهم وهو لي فونكسيون بيتون. قبل ما تبداو ديروا الجيم دابا دير تابونا في لاشين بارطاج مع الاصدقاء ديالك باش هما يستافدوا. كنشكركم على الدعم ديالكم، قربنا نكملوا 5K، شكرا جزيلا. نبداو على برك. شنو هما لي فونكسيون في كاع اللغات، في كاع في البرمجه الاساسيه ولا الدور ديال الفونكسيون؟ لا فونكسيون هو كيعاوننا على اننا نديرو يعني نتجنبوا التكرار، يعني كنديروا الكود مره واحده وني نحتاجو نستعملو. مثلا باغي نجمع جوج ارقام ماشي كل شويه نبقى ندير رقم زائد رقم، غنديرها مره واحده رقم زائد رقم ونصيب. ملي بغي نحتاجها نعيط على وحده كدير لي جمع ديال جوج ارقام، كتحتاج غير هاد الارقام تدخل ليا جوج الارقام هي كتجمع عليه، ماشي نتايا غدير ديك العمليه، كتدير العمليه مره واحده، يعني تفادي التكرار ولا ميموار نحافظوا عليه. يعني نبداو على بركه الله. كيفاش كندير واحد لا فونكسيون؟ نشوفوا جوج انواع ديال لا فونكسيون. الفونكسيون بالبارامتر يعني وبلا بارامتر، واللي كتريتورني فالور واللي ما كتريتورني فالور. يعني نشوفوا لي بروسيدور لي فونكسيون. نبداو بلي بروسيدور. نديرو ديف ياك كتحط حداها هذه كتعني فونكسيون، اسمي ديال لا فونكسيون ديف ندير نقطات نرجع. مثلا ندير برينت، كدير لينا هاد لا فونكسيون برينت مثلا مثلا هلا صافي. نجي انايا كيفاش غتخدم خصني نعيط على ساقط، نعيط عليها وصافي هي تخدم. انا غندير زين صافي هي خدمت، يعني ما عيطتش عليها راه ما غاديش تخدم لينا. يعني هذه هي اللي لا فونكس. انا الا عيطت عليها مره اخرى غندير اف فونكسيون بالسميه ديالها عاوتاني غطلع لينا جوج المرات هلا ولا واش باش غنشوفو بالبارامتر. يعني شنو غتحتاج لي واحد البارامتر. يعني مثلا نقولك هلاو لمن هلاو الاكس، فهمتيني؟ يعني غندير مثلا غنعيط على الفونكسيون غندير هلاو مثلا سفيان، وطلعت لي وندير وحده اخرى ندير هلاو نورا مثلا. غندير شو صيطه هلا وسفيان لا شو هادي بخينت هلا وكتبتها مره واحده، ولكن على حسب انايا باغي لمن نقولها مثلا سفيان نو ما جيش كل شويه نبقى نكتب بخينت هلا سفيان ونكتبها هنايا، لا كتبت هاد بخينت مره واحده افيشي غير مره واحده. نقدروا نستعملوها حتى في لي طابلو مثلا، تنفعنا في لي طابلو مثلا انا عندي طابلو بغيت نافيشي مثلا عندي طاب مثلا فيه عناصر مثلا في بي اش بي جافا مثلا، وعندي طابلو اخر طاب مثلا في تا هو جافا، في جافا سكريبت مثلا في شي حاجه مثلا نديرو سي شارب مثلا. وانا بغيت نديرو كيفاش غندير ليه؟ خصني واحد لا فونكسيون نديرو مثلا الفونكسيون كتحتاج واحد البارامتر واحد. شنو غدير فيها فور؟ حنا عارفين كيفاش كنخرجوا راه شرحت كيفاش كنخرجوا من الطابلو لي زاليمون ديال ونديرو برينت اي. يعني هادشي كامل ديال لا فونكسيون برينت اي. شنو غندير دابا؟ غنعيط على لا فونكسيون ياك شنو تحتاج واحد البارامتر ديالها هو طابلو طاب، ونعيطو على واحد اخر ونديرو طاب اي مثلا طاب اي عفوا شنو شايط كومبليت بزاف شا بي اش بي جافا سكريبت والسي شارب. يعني افيشات لي ديال الاول وديال الثاني. الا درت الا مسحتها الا بغيت مثلا غير ديال هذا درتها الاولى غتافيشي لي غير بي اش بي و
ديال بي اش بي و جافا، حيت قلت لها ديرها على الاول. بحال هاد السيت كيتبلوكا خطرات كليك. المهم راه شفتو في الشرح في الاول بانوا لينا بجوج، يعني حنايا ما درناش شو هاديك شات افيشات، درت لي بي اش بي و جافا. شو انا درت هاد فور اي غير مره واحده، بدل كنا درتها جوج مرات. شو ونكري اي من طاب و طاب ان ونتعدى. شو انا درتها مره واحده اون فونكسيون. دابا هادو ما كيعطوا لينا حتى شي فال، بغينا وحده كتعطي لينا فال، مثلا وحده كتحسب لينا لا موين، مثلا ديال 3 الارقام كتحسب لينا لا موين ديالها. اذا كديروا ديف وديروا سميتها الفونكسيون شحال من بارامتر بغيتو، كتكتبوا كلمه ريتيرن رد ليا، مثلا ترد لينا اكس بلس y بلس زد قسمة 3. شي الضو ديالو شنو غنحتاجو، غير غنعيط غندير مثلا اف باش مثلا ندير 10 واحد جاب 10 و10 و10. شوف وانا نخدمو غادي يبان ليا والو. علاش انا درت ليه غير ريتيرن، ما درتش ليه افيشي. خصني نديرو افيشي، ندير برينت لهاد لا فونكسيون. ندير سمحوا لي هاد السيت بلوكا. المهم الشاهد انا ريتيرن ودرنا اكس زائد y زائد زد قسمة 3. انا غادي لي واحد لا فالور هي اللي غتكون في هاد لا فونكسيون. ندير برينت هاد لا فالور عطات لي هاد لا فونكس، يعني هذا هو الدور ديالو والمفهوم ديالو. هاي شو كتبت لي 10. شو صح ليها تعطل شويه. المهم دار لينا 10. شو بات لينا هنا 10، وتقدروا تستعملوا هادي زيدوا عليها مثلا تعطينا 10 نزيدوا عليها 5 حنا نديرو لها هاي تافيشات لينا 15. اذا هادي راه فالور تقدروا تحطوها نتوما كاع في واحد الفاريابل. شوف تهنا مثلا غدير مثلا زي مثلا غيكون فيها الفالور ديال هاد لا فونكس، وانا ندير هنا ندير غندير ستريك هادي دخلت هنا هاي شو 10 افيشات لي 10. هادي ما خصكمش تدخلوها من هنا، هاي باش كتعرفوا الحدود ديال لا فونكس. يعني اي حاجه كتمشي لداخل هنا راه ديال لا فونكسيون، خصنا نخرجوا من بعد باش ندخلوا حتى فيهاش قوس. الشيء جيت ريتيرن درتها لداخل هنا، يعني كتحافظ على الترتيب ديال اي حاجه مكتوبه هنا راه فونكس، تكتبات هنا راه برا لا فونكس. هذه حاجه اخرى باش نتفاهم. يعني هذا هو الدور ديال لا فونكسيون. الشيء درتها مره، ماشي دابا كل شويه تبقى دير اكس زائد 3 زائد 10 زائد 10 زائد 10 تقسموا على 3. لا هاد العمليه درتها مره واحده صافي. انا كيقولك عطيني الارقام، انا كدير نتا الارقام ديالك وصافي، ما كتبقاش دير هاد العمليه. درناها مره واحده. الا هادشي اللي كاين في الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يكون عجبكم. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. يلا بيس.